واحد السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. توحشتوني ما توحشتونيش؟ انا توحشتكم. وشكرا البنات للتعاليق الزوينة، ومرحبا والف مرحبا لاول مرة تشوف القناة، شارك معنا باش العائلة تكبر. وشكرا على التعاليق الزوينة. ايوا كدوزتوا العيد، شبعتوا الحم، غلبكم غلبتوه، ونتمنى ربي كل عام ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، ويلقانا فيديو باحسن الاحوال ان شاء الله. تكونوا كلكم ناشطين ماشطين فرحانين ان شاء الله. اليوم انا مشيت لبوزنيقه عند الوالدة. الصيف كدوز تما كاينه، ودائما الاعياد كيجي العيد بالصيف راه كدوز تما. ايوا وغدا انا وليداتي مشيت في الصباح بكري البنات، شديت الطريق ماشي بكري بكري، المهم مع 10 لقاتنا 11 عندها، فطرنا معاها، بقاو عاودوا الفطور راكم عارفين ضروري اتاي. وحطت لنا مرت خويا الغدا، شاركت معكم على الغدا. درت اللحم بالروز كيجي غزال ما شاء الله. واول حاجة يلاه معايا اللي درتها هانتوما معايا هنا البنات. راه طلعنا الطلعة ديال بوزنيقه وقلت اجي نصور الدريات اللي ما عمرها شافت من مدينة بوزنيقه. صورت غادي ولدي كيصور، وشديت لكم مقتطفات ان شاء الله بالصحة والسلامة. وفوجوا معايا، نخليكم في هذا ال vlog تفوجوا معايا شوية، واللي مسافر بصحته واللي باقي اللهم يسر. ما نطولش عليكم. هنايا راه الهبطه ديال الكولف، خلطت لكم نوام شوية، طلعتكم فوق شوية هبطتكم لتحت، المهم ضربت لكم دويره. اللي اول مرة غيشوف مدينة بوزنيقه يتفرج في هذا الفيديو، يسقي عويناتو ويتمنظر معانا. ما كرهتكمش تكونوا معانا كاملين، ولكن رجا في الله كنقربوا الحمد لله، التصوير كيقرب كلشي. انا غادي كنشد لكم هادو. جيت للدوحه واحد القهاوي زوينين حلو هنايا، دابا شدت السنين زوينين، وغادا ندي وليداتي يهبطوا شوية يعوموا في la piscine شوية. شي كيعوم في هاد la piscine تحت الكولف، شي كيعوم فوق في البارتمات اللي الفوق. المهم شي هوك شي هوك، ولادي شي هنا شي لهي. راه كنتنقل غادا نطلع على هادو، نهبط نطلع ثاني نطلع على هادو. المهم اللي درتها نتوما معايا، ما نطولش عليكم. ما تنساونيش البنات من اللايكات اللي تفرجت حتى لهنا، تنسى ما ديرش يا like شي تعليق فضلا منك وليس امر، وتبارطاج البنات. الله يعطيكم السر باش القناة تكبر ان شاء الله. ونبقاو معايا اللي درتها انتم معايا. البنات راه دخلت ليه باقية الله بدا مع 3:30 كيبدا. دخلت ب10 دقائق، صورت قبل ما يعمر، ما يجيو الناس ويعمر، ما يمكنش غتشدي. جيت انا ومرات خالي ومرات خويا وخويا ووليداتي، شي ولادي جاو هنا وشي ولادي بقاو لهيه. المهم جاو تبردوا، صراحة ما جبتش معول على العومان، ولكن تبردوا وليداتنا والحمد لله. ايوا جبتهم شوية يبدلوا الجو، جايين ما يمكنش هما يجلسوا بلا ما كاينش la piscine. المهم عاموا شويه، بركنا معاهم حتى قرب العصر، حتى طلعت على ولادي الاخرين شفتهم صافي وجبتهم. راكم عارفين الدراري ما كيسخوش بالماء والصهد، راكم عارفين هاد العيد النهار الاول والثاني وهذا الثالث تاع العيد اللي صورت معاكم. عرفتي على حرارة يا البنات، اللهم يسر وصافي، الله يلطف بينا وهذا الشيء اللي غنقولو. يلا خليكم معايا، انا غنرجع ثاني نطلع نوريكم الطريقة ديال فين كاينه اختي في جنان الداليه، اقامه جنان الداليه. تما فين piscine زوين، هذا كلهم تقريبا اللي في الشارع ال résidences راه فيهم piscine، اقامه fermée. هنا كيكون فيهم هذا la piscine دايرين، واللي كيكونوا ديال ماليهم بانينهم لا. المهم هادو كلهم، هادو هما اللي وصلت ليهم. دابا غندور على اليمين، هادو هما جنان الداليه. جاو بغيتي تشدوا الطريق الرئيسيه، ماشي l'autoroute، كتشد من هنا لكازا المحمدية و l'autoroute راه بقات لتحت. هنايا بلاصيت ومشيت عندهم ثاني، ولادي جبتهم من la piscine لهيه بمايواتهم، كملوا العومان هنا قريب ليا فين كاينه الوالده. تحت كايناش الوالده، ممكن نطلعو كنهبطو ماشي مشكل، بحال بحال. هنا كيعملوا معاها، ما عرفتش نبقى نصور بزاف، انا الناس خليت شوية تاع باش قدرت نصور. عرفتي انا كان عامر بزاف عباد الله، شديت لكم على وليدات الصغار. المهم خليكم معايا. ايوا ضروري من كويس اتاي، ضروري ضروري في العشية، ما يمكنش نفركو بلا كويس اتاي. ومن بعد ارتاحينا، هادشي راه معطلنا حتى 8 العشيه. من بعد تعشينا، درنا قطبان حيت الغدا درنا الروز باللحم، صراحة الروز زوين. درنا شوية القطبان مع بريد ديال اتاي وشليضه، والحمد لله والشكر لله، اللهم دمها نعمه وحفظها من الزوال. وبركنا وارتاحينا شوية ثاني. الدراري تبارك الله اللهم عيا وقال لك والو نخرجوا. خرجنا واحد الجرده تما كاينه في بوزنيقه، جبناهم لعبوا شوية ثاني اللعاب. صافي جاو مهدودين اصلا، قبل ما يخرجوا ردوشوا جاو مدقدقين، جاو كاو نعسوا. ولكن تعشينا عاد باش خرجنا، منا حنا نهضموا، منا الصغار يلعبوا باش يدخلوا يرتاحوا، خليونا نجلسوا على خاطرنا. هادشي اللي كاين البنات، خليكم حتى تكملوا الفيديو، ما تنساونيش من اللايكات والتعاليق الزوينة وال partage، الله يسهل علينا. الطريق تعرفيها. صراحة المنظر هنا زوين، واحد الهدوء وكيتحرك واحد البرد زوين، والله ما كتسخاش. الناس راه هنا شوفوا الناس، شوفوا. الناس خارجين. اجواء كبيره. مروه، وهذا الشيء اللي كاين. ما عرفت. ما بقيناش بلاش باش ما نطولوش ان شاء الله.